عماد هلال النجم جمال العلي. بس الساحة شان محمد يلا حي ابو محمد راية وعلم وشمس ما تغيب. ها وشرفتنا بجيتك. كل التحية والتقدير إلى أخوي حبيب قلبي الغالي الفنان جمال علي محمود، وهاي تحية لعيون حبيب قلبي جمار قلبي يعني كان عانى أبو حسين، وتحية إلى عريسنا الغالي مصطفى وإن شاء الله بالرفاه البنين وباسم العريس وباسم والد العريس وباسم شباب الحسان نرحب كل الحضور وردة محطرة، وتحية لعيون صخر محمد الخايف يعني الأدغم صخر، وتحية للعجير كلهم بدون استثناء، وتحية الكابتن هذا الفرح وحدة روعة مصطفى ورامي أبو حسين البرطوشي يا عمري أنت يلا حبيت عندك بس مشانه ولا يا
وصيف. اخذوني اخذوني على الاعزاز اخذوني على الاعزاز اخذوني يا عم بخالد على الاعزاز اخذوني يا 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 با يا عم بخالد على الاعزاز ودوني وتال معك يا زين هذا لي يا شواني خلاني باسطنبول الوحدة خلاني يا يمه ايه يا ولديه يا خي عيد ابو سطيف يا خي تذكرت الغوالي اخويا ابو سطيف انا تذكرت الغوالي يا والاعزاز والهوى يلا ابو يلا دوب على المازوت نسمع تحية وسلام هذا عريس المستقبل اخو العريس علي يعني الله يفرحني بعرسك يا علي قول امين على راس الخال ابو عزيز الله حيبيت بصمه جيب نجبيل الصغير الخال ابو طه خال ابو طه سمع ابو محمد محمود بصمجي محمود بصمجي عمك جمال عمك جمال مصطفى العريس مصطفى العريس احمد حردان احمد حردان احلى محمود الغالي الصهر عمك جمال واقطع ما إيه طول بالك يقول لك عمك جمال اذا ما ضعفت ما نجوزك علي حب الله يسمعنا صفقة لأخو العريس علي قول قول عبوس الله اللي خلقك إذا بيست عالي هو أنت يا صخر بس أبو ضياء هاي من عندي أنت سد سد, سد من عندي أنا يجي يوم مهدك يا ولي يا يما
وسطي من رحم ايولي سيباني ابو راس عيون العريس والد العريس عمامه وخواله وضيوفه كل شيء حي ابو زهير القلب والشريان نسمع بالخمسين يورو الفنان جمال علي الفنان عماد هلال امبراطورية ابو زهير اخوي ابو زهير بغيابه صخرة لمحمد ابو حسين فرقة البادية الموسيقية احلى العريس والده يعني من النعيم للحسان يلا حي الوساد البني جميل البقارة ابو بطوش ابو منتصر الويسي ابو احمد الويسي ابو حسن حداد النعيم شيالين الطيب محبة براه جمال العلي وصل واحلى اخوي ابو زهير ابو حسن الشرع الشعر راح يا ابو حسن اخوي الغالي رامي ايوب وينو القمر ابن اربع اخ يا هلا المان يا القمر ابن اربع يا ولم يا ولم يا ولم يا ول يا يما وما على الاحبابي Yeah.
يا صغار. احمد الطاح شيخ الزلم، شيخ الزلم معروف بين الناس، تحيل عيون خال العريس زعامات ألمانيا الغالي أحمد أبطاها والنعم من خال. يلا نسمع بعد إذن فنا عماد بدنا دبتشر البيت البصمجي. اسمع تحية وسلام رامي أيوب على الراس يا أخوي أبو أحمد أحلى بشار أبو سعد شيخ الوساد مصطفى ابو حسن الساهل يعني من عيد ابو صيف لابو حسن شيخ الوساد على ابو عبده الله يخلي له حسن يا رب وحسين واحلى البني جميل والله حي ابو بنا والمبطوش والبكارة والعساسنا كل الضيوف على راسي رامي أيوب أخوي أبو أحمد الإكراد والتركمان كل الأهلاء أحلى تحية وسلام وأحلى بيت رشو على راسي جمعة بوطن وبني بوز وبحضوره وبغيابه تحية وسلام لعيون لعيون الولدة وعز الولدة والله ونعم أحلى بني سرو رحمة ربحان إيموس إسماعيل سرو يلا أبو يلا روح المرحوم نهاد إيموس أحلى تحية لعبد الله السيد ولعيون طالب أبو عمر وتحية خاص نص لحسن قدور أبو محمد وتحية لعشيرة الوالدة والبو شعبان والله ونعم الزلم تاج على راس الوالدة حياكم الله يلا يلا حيهم بس الساحة خلاص صخور اعطيني لفظك يلا البعد العزيز ابو حسين وما عش اللي زعلان بشوار بي يلا روح صخر روح يلا شد شد وصل الطيار وصل
حسين. يقول ابو بكر حبك من قلب سكان ما شاكك ثاني وش غيبك يا حلو تريد تنساني. بعد اذن الفنان عماد نسوي حزن الخال العويش ابو طه بوسه مع الزوناي. تمام يا ابو طه؟ عيوني حبيبي يستاهل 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 خالد العليس محمد أبطاها
الله حي العجال عيون حسين ابو عسيس شد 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 شالوا شالوا العجال شالوا يلا حي العجال يلا حي ابو طه خليك علي علي يلا حي عزيز ابو حسين يلا حيهم يلا عمر للعجيل عمر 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 يستاهلون عمر للنشامة عمر عاشوا العجيل عاشوا يلا على نبي صلينا عمر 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 يلا حي ابو صالح احلى ابو صالح نسمع تحيه من 100 مليون احلى العريس والده كل الموجودين احمد التاجر وملحمد الشهباء الغالي ابو طه جمال العلي وعماد هلال كل الضيوف كل الموجودين على راس صالح صواب العريس ونعم شيئ عيد وهين حتى بقدر باهنا عين امي يا ولاد وش تجيبان
المنونة عندنا طلبات عندنا الحز خاصة للصهر العريس هدي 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 يا شباب المال وشغلة بالساحة مشان الله يعني بس خلينا نسوي دبكة وحدة نظامية فضي الساحة أعلى سهر العريس محمود الغالي وعلى رأس التركمان يلا حيوا أعلى التركمان محمد أبو محمود أحمد أبو محمود عريس المستقبل ومحمود الصغير الله يحفظه يلا روح أحلى سهرنا الله سخر يلا حي ابو الصيف
تشفي يا سلام اخوي الغالي ابو احمد لعيون محمد ابو طه جمع الميت مليون سبع ابو طه احمد ابو طه صديق الطفوله جمال علي يعني والد العريس اخوي الغالي عيد بالصيف عمام العريس والاجمع الله حي العجين كل الضيوف كل الموجودين على راس ابو احمد ولعيون اخوي غسان بغيابه غسان ابو احمد بس نص ابو احمد على راسي التركمان المسافر تصرف يا ولد اتخذت العقل يا الصهر المدلل خذيت العقول انت خذيت العقول يا ابو العيون السود تركمان انت خذيت العقول يا تركمان يا ابو العيون السود اللي مضيع تصريح للعمل هالمرة رجعنا وما كنا مرة جو اليوم يوم
سامحني ودقش الحسان يجمعني يستاهل يستاهل اشهد يا ربي وسامحني ودقش الحسان يذبحني يوم يوم ما عريش لا مصطفى يوم يوم ما عيون مش قد تغاوي شلاقي بعد اسمكم شلنا نمشي ناخذ العريس عصارة النسوان مني يلا عزوري يلا عيني يلا وين ابو عسيس عالشلاقي
شر ماله يما يا حلو عنقول خدود وريانه صوت الأخيرات
ايوه بدنا نسمع الشعر ده ابو حسين على الصاخو على الزمزم وبعدين ننهي. يلا تبشر تبشر يلا الصاخور والحيدري يا كنعان هذا عريس المستقبل جهزي حالك بعيوني يلا يا كنعان عصب الزمزم شكو قاصد اخوي الفنان وتاج واسي الفنان عماد هلال الله يفرحنا بعرس محمد وهاي شكر من والد العريس للفنان عماد هلال استريحة لجل عيونك لجل عيونك بالدنيا شيل زنوب اقول ابو حسن الواسي لاجل عيونك بالدنيا شيل ذنوب انت الخوه الاصليه رامي بن ايوب انت الخوه الاصليه يقول ابو حسن الواسي رامي بن ايوب تحيه لعيون العريس والد العريس عمامه وخواله على راس الويسات ويلا حي ابو حسن رامي ايوب اخوي ابو احمد يلا حي البني جميل العريس والده خواله على راس ابو طه ابو طه القلب والشرياس خواله كلها وعمامه وعلى راس ابو حسن واخوي الغالي رامي ايوب واحد ثاني رامي ايوب دخيله الصاحب معروف بين الناس يقول ابو حسن واسي رامي ايوب ما يخون الصاحب معروف بين الناس تبقى انت الاصل وتاج فوق الناس تحية وسلام يلا حي اخوي الغالي رامي ايوب أحلى العريس والده شيخ الويسات على رأس أبو حسن بشار أبو سعد على رأس البني جميل الطيبين على أبو عبدو وباصر ثاني مية شيخ الويسات أبو حسن يلا حي البني جميل السياد والله ونعم بشار أبو سعد على أبو عبدو باصر الثالثة شيخ الويسات ابو حسن يلا حي البني جميل على راسي بشار حبيبي ابو عبد الغالي واحلى ابو حسن الحسان وضيوف الحسان كل الضيوف كل الموجودين وعلى راسي يا رامي واخوي الغالي مصطفى بوزو المو اصلي وعلى راس البني جميل يلا حي اخوي الغالي رامي ايوب وبيت ايوب الله حي ميلي علي ميلي الله حي كل شيء جميلي أحلى أبو حسن أبو حسن أبو حسن وأبو حسن المجادمة على أبو عبدو جمعة بوز أبو وطن على رأس الموارعة والله ونعم العريس وأهله والمحبة براس شيخ الويسات أبو حسن بديع على علي ابو حسين بغيابه تحيه لعم فاضل بغيابه على راسي الحديديين الطيبين هين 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 على راس البني جميل احلى البني جميل ابو حسن الويسي شيخ الويسات رامي ابو احمد اخو قلبي على ابو عبدو حج حسن الويسي بغيابه حاج عمر السطوب بغيابه ومحمد السطوب بغيابه كل شي شرف الحفل من البني جميل العريس والده العمامة والخوالة ولخوته خالد السطوب بغيابه الغالي بشار يحيى ابو خالد على راسي من يوم عفنا الهلق صوت مثل اليتيم من يوم عفنا الهلق صرت مثل اليتيم انت شيخ العجال يا الغالي الزعيم انت شيخ العجال انت شيخ العجال يا الغالي الزعيم ويلي محمد ابو
حسين البكاري انا وياك اخوه صدقني مو صداقه اسمع البقرة الشيخة البقلك يا حيدر خلي تسمع البقرة الشيخة البقلك لكن عام بس واحد لأن بيمشي أبو الصيف خلي يروح نحن خمس دقائق ماشي أبو بكر يقول بحلب ما هو بحلب شالم على جريبيس يا أبو بكر بعتاب واسطنبول ما هم بحلب شالم على جريبيس أبو بكر يقول حبيبي ما بجماله حدا بشمر والبو خميس شريان قلبي ما بجماله حدا بشمر والبو خميس صلوا على محمد على فيا قلم يسم بالعين ما ضلع عين شيخ البكارة محمد يا ابو حسين انت شيخ البكارة يقول عزيز ابن اخوي محمد يا ابو حسين يلوموني من نوحا وابكي بالليل يقول ابن عمي عمر الاسود ابو حسين يلوموني من نوحا يا ابو حسين وابكي بالليل ما يدرون شلع قلبي فراق امي يا ابو حسين يلوموني من نوحا وابكي بالليل ما يدرون شلع قلبي فراق امي من اقول احو يا يوم كلمة صغيرة تشيل همي أبو حسين قلت ما يعوض لا أخ ولا خال ولا حتى أبويا ولا حتى عمي كذب من قال تركيا تنسيك يقول عمر الأسود شلون أنساك طول عين أمي يا يوم خيطة جفن فيدك وجفنيني على حنين أم عمر يا يوم جفن بيدك وجفنيني وقبل صف الحجر على الصدر ضميني وقبل صف الحجر على الصدر ضميني مهما طالت الغابة ومهما الزمن بين يدور يا الحسان يا صبح ابو احمد بن عمي مهما طالت الغابة ستراب الصخور ولا تبقى هي الوطن ابوس ترابك يا الصخور ويلي يقول ابو الفدا يا ابو العز انا وياك اخوه ما هي صداقه وصدقني بس الموت تنهي العلاقه يا صخر يا حبيبي انت الله يعطيك العافيه